لو بتشتغل اونلاين او بتستقبل فلوس من بره مصر فانت اكيد اسم بيبال عدى عليك قبل كده. واللي ما يعرفش بيبال او الاسم الجديد عليه فهو واحد من اشهر واكبر انظمه الدفع الالكتروني في العالم، وبتستخدمه ملايين الاشخاص والشركات لارسال واستقبال الاموال عن طريق الانترنت بسهوله وامان. وطبعا بيبال بيسمح لك انك تستقبل فلوس من اي مكان في العالم او تدفع اونلاين على المواقع او التسوق عالميا، وبيسمح لك كمان انك تربط حسابك في بيبال ببطاقه بنكيه او فيزا علشان السحب والدفع. والميزه الاهم في فيبال انه بيقدم حمايه للمشتري والبائع، وده طبعا بيخليه خيار امن جدا في المعاملات اونلاين، خصوصا في الشغل الحر او الربح من الانترنت عموما. بس المشكله اللي بتقابل ناس كتير وخصوصا في مصر او من بعض الاسئله واللي هي ازاي انشئ حساب بيبال في مصر، وازاي كمان اسحب الفلوس منه، وهل الفيزا اللي هي تعتبر اشهر فيزا في مصر حاليا واللي هي ايزي بي من البريد المصري تنفع فعلا للتفعيل والسحب ولا لا. ففي الفيديو ده ان شاء الله هشرح لك من البدايه للنهايه ازاي تنشئ حساب بيبال في مصر بطريقه صحيحه، وازاي تستخرج فيزا ايزي بي من البريد المصري، وازاي تربطها ببيبال وتدفع منها للتفعيل، او ازاي تسحب فلوسك عليها بدون مشاكل، وازاي كمان نضيف حسابنا البنكي للسحب عليه او اللي هي سحب المدفوعات بتاعتنا من البيبال لحسابنا البنكي. كل ده وزياده هتعرفه في الفيديو ده باذن الله، واعرفك كمان ازاي تضيف حسابك البنكي علشان تعرف تسحب عليه العمولات بتاعتك من البيبال. وطبعا الشرح ده كله هيكون عملي خطوه بخطوه من غير اي تعقيد علشان اي حد يقدر يطبق معايا بكل سهوله.